اي ريم. هي شو فلك معوض؟ معقولة في انسان بهالشر؟ ليش شو في فهميني؟ خلص ما بقى في عرس. الحجز اللي كنت عملته التغى بسببها، قال هي عاملة عزيمة كبيرة واضطروا يلغوا لي عرسي. ما عم صدق، معقول هالحكي؟ شو عم تحكي انت؟ مثل ما عم اقول لك بالحرف الواحد، قال في عزيمة VIP، لما سألت مين قالوا الست فلك معوض. والله ماني عرفانة شو بدي اقول لك، عن جد كثير sorry، بس أنا الحق علي، يا ريتني لا أخذتك ولا خليتك تشوفي هذا البيت. هدول ناس مريضين، ما تخيلي قديش ندمانة. انت شو خصك؟ أنا اللي قلت حابة أسكن حدك. يا الله، من وين اجتنا هي القصة هلا؟ ليكي خلص رح احكي ال broker والغي موضوع البيت، انا مش ناقصني وجع راس وتوتر. طيب حبيبتي طيب، بس please ما تضايقي حالك، خلص الا ما نلاقي حل لموضوع الاوتيل. okay؟ طيب خلص ما تعتل همي، نرجع بنحكي بعدين. okay؟ مش قادرة احكي هلا، bye. okay حبيبتي، bye bye. لا بقى لا بقى كثير هيك، شو فكر حالها هي؟ شو في؟ روقي روقي شوي، خلينا نقعد ونحكي. روقي. ما بدي احكي، خلص يلا bye. bye.